السلام عليكم مجددا. كما قلت لكم تيبي اللي غنخدمو هاد النص قديتو بحال هكا. دابا غنحاول مثلا غيكون عندنا واحد النص هو هذا يكون بحال هكا، وغنحاولو نردوه بهاد الطريقه كما تنشوفو هنا. اول حاجه شنو كنديرو هو غنجيو للتيبي ديالنا. هي هادي تيبي شنو كيقول لنا؟ اول حاجه كيقول لك كريي اون نوفيل دوسيي بارتون فوتر نوم اي برينوم. قال لك غادي تكريو نعم سيدي واحد الدوسيي وغادي تسميوه بالسميه ديالكم. السميه ديالكم في واحد لادوسي تما تسموه السميه ديالكم. شنو غتحطو مثلا غنجيو للبيرو، غنجيو لهنا غندير بوطون دروا اي نيفو دوسيي. عطينا بحال هكا غنديرو فيه السميه ديالنا نوم اي برينوم. مثلا السميه ديالي عزيز او الله بحال هكا اونطري. دابا هذا هو دوسي. هادشي اللي قال لنا السؤال الاول. السؤال الثاني كريي نيفو دوسي ابار تيبي 6. شنو هو الدوسي اللي غنكريو؟ غنكريو واحد، غنفتحو واحد الاول وغنسميوه تيبي 6 اي اون اوتر دوسيي او نسميو اكزرسيس 6. و دوسيي سميه اكزرسيس 6. نكريو دوسيي عاوتاني وسط هداك الدوسي كما جينا. قال لنا عاوتاني ندوبل كليك غندخلو لهاد الدوسي بوطون دروا نيفو اي دوسيي وغنسميوه تيبي 06 هكا. وقال لنا عاوتاني وسط هذا غنديرو فيه اكزيس لا بوطون دروا نيفو دوسيي سميوه اي اكس 06 اونطري حتى هنا مزيان. هادشي اللي قال لنا هاكا. دابا كرينا دوسي سميتو تيبي 6 دوسي سميتو اكزرسيس 6. دابا شنو خاصنا عاوتاني؟ قال لك يكريغ اون باراغراف. غادي هاد الباراغراف غنكتبوها نطابيوها في البيسي ديالنا. تنتمنى يكون عندكم كاع كاملين البيسي باش تبقاو هاد البراتيكي ان شاء الله. قال لنا هاد النص كامل غنكتبوه. انا ديجا كتبتو ها هو عندي، ها هو النص. نتسناو نرجعو الاصل ديالو هكا. النص غيتكتب عندكم بحال هكا. حتى انا نكتب هادي باش نرجع للسطر غندير اونطري ونكتب بحال هكا. مني ساليت اشنو نطلب ليها. دابا سالينا النص. شنو قال لنا هنا؟ اول حاجه هي كاتريام سؤال 4 قال لك كوريجي لي زي فو دوغتيغراف. قال لك غنصحو دوك الاخطاء اللي عندنا. هاد الاخطاء كيفاش غنصحوهم؟ عندنا بليزور ديال الطرق. كاين طريقه سهله وغتجي تكليكي على هذا ودير بوطون دروا غيعطيك لي الاختيارات وتختار انت السؤال الصحيح الجواب الصحيح. ولا تجي لهنا لتحت تيكون عندك هنا فرونسي تيكون حداه واحد على شكل دفتر تيكون فيه علامات تكليك عليه هو اوكي هكا وكيعطيك هو فين كاين خطا وتصح. انت تجي لهنا تصحح مثلا بحال هنا وتدير ليه موديفيتو. شنو هو موديفيتو؟ زعما بدلوا ليه كاع في هذاك الدوكومون كامل فين ما كاين نفس السميه وخطا بدلها ليا. وكاين موديفي ليه غير هذيك اللي مسيليكسيونيا ولا انيوري ولا انيوريتو. تقول له مثلا هذيك السميه اللي مسيليكسيونيا خليها كما كتبت راه صحيحه، او لا خلي كاع دوك الكلمات كاملين اللي مكتوبين بحال هاد السميه في داك الدوكومون كامل فاش كنخدم راهم صحاح. انا غندير له موديفيي عاوتاني موديفيي نبدا نسالو تعطينا لي زورتغراف بحال هاد الزرقين تدير لها موديفيي باش مثلا الا كانت شي سباش زاد ولا شي نقطه كاينه في ماشي بلاصتها ولا شي حاجه تيصحاو له هو يصحو ليك دير له اوكي. دابا سالينا في التصحيح ديال زورتغراف. اشنو السؤال الموالي هو اشنو قال لنا دابا ملي كتبناه حيت كتحل الدوسي مثلا نيجستري. دابا شنو قال لنا؟ قال لك اون روجستري فوتر ترافاي دو لا دوسيي تيبي 6 اي دو لي لو نون بلوتوث. قال لك غنجستريو في الدوسي ديال تيبي 6 وغنسميوه بلوتوث.
كيفاش غنجستريو هذا؟ غنجيو لهنا لهذا فاش كنا كنخدمو هو تنجيو فيشيي، تنجيو اونغوجيستري، تنمشيو بلاصه، تنقلب على بلاصه فاش درت داك الدوسي. كاين عندي انا في البيرو تيب، ماشي تيب هذا اسمحوا لي استسمح، وانما كان عندنا تيب اكزرسيس 6 بيرو. نتأكدو فين كاين بالضبط. بغيتي تسمح نتأكد فين كاين الدوسي اللي كرياتي دابا. صافي عاد فهمت، كنت سميتو بالسمية ديالي. أول حاجة تنجيو البيرو، تنجيو تنقلبو على داك الدوسي اللي كنت خيناه بالسمية وهو تيب بي هنا، وغنجستريوه هنا. اشنو غنسميوه هنا في النوم دو فيجي؟ غنسميوه بلو توت ونديرو اونغوجيستري حتى هنا مزيان. هو تنجستري عندنا تماك. نشوفو السؤال اللي مواليه، السؤال 6 قال لك ميزون فورم، يعني دابا انا نخدمو على الميزون فورم ديال الباراغراف. اشنو عطاني هنا؟ عطاني هنا جوج ديال الاختيار، عندي تيتر او باراغراف. قال لك اسيدي في التيتر اشنو غيكون فيه؟ قال لك التيتر غنديرو فيه كولور بلو فون. اشنو هذا التيتر؟ هو العنوان ديالنا. غنمشيو للعنوان، نجيو لهنا غنسيليكسينيو هاد العنوان ديالنا بحال هكا. اشنو قال لنا نديرو؟ كولور. نجيو نديرو ليه الكولور، ها هو كولور، تنجيو نديرو ليه بلو فون بحال هكا. هاكا دابا مازال مطلبش ليا، مازال مطلب ليا مثلا شي حاجه سميتها لاطي ولا شي حاجه. تنجيو عاوتاني تنتبع ايطاب باغ ايطاب باش نفهم كلشي مزيان. دابا قال لك لاطي نديرو فيه 20، نجيو اسيدي نديرو فيه 20 هنا طاي، وغنكتب 20 وندير اونطري. ها هو دارت لي 20. سير شنو بوليس؟ قال لك تيب بوليس ديال فيه طاي نيو رام. غنجي الا ما تنعرف نقول انا هادي ونكتبها بحال هكا. غنجي مثلا هنا تيب طاي نورام، هو كيكتبها لي اونطري، هو تغير ليه التيب ديالو. ثاني حاجه شنو قال لي عاوتاني؟ اليمون قال لك نديرو في سونطري، نديرو في الوسط. هو في الوسط، نصغر لكم الورقه باش تبان لكم، هو جا في الوسط. شنو تابع السؤال الاخر؟ قال لك اسيدي نو سولينيومون دوبل، قال لك غنسطرو عليه بجوج خطوطه. تنجيو لهنا تسمح، تنجيو لهنا تنختار جوج الخطوطه تنسطر. نمشيو عاوتاني شنو قال لي عاوتاني اخر؟ قال لك ميتري فوتر تيكست اون غرا، قال لك ندير ليه غرا. هذا هو غرا، كليك عليه بحال هكا حد هنا مزيان. دابا غيرنا ليه داكشي اللي طلبوا لنا، ونمشيو للباراغراف. باراغراف شنو قال لنا؟ غنحاول نقراو هذا الشيء ونطبقهم ديريكت. كان عندنا كولور فولي، وكان عندنا الطير غنديرو ليه 14 بوليس تايم نورام جوستيفيي اي غوتخيي غنديرو ليه دو بروميير لي بوزيتيف، وغندير فيه 2.5 انتيغلين سطر ما بين سطر غندير فيه 1. مزيان. غنجيو لهنا اول حاجه هو شنو هي؟ اول حاجه هي الكولور. كما قلت لكم تبقاو تحطوا بحال هكا باش تيبان لكم باش تلقاو السؤال، باش تلقاو داكشي لي كولور اللي بغيتو بحال هكا. ملي تلقاو هكا طايل قال لنا نديرو في تيب بوليس طاي منيو الرام، طاي نديرو فيه 14 او نديرو ليه جوستيفيي اليمون نديرو ليه جوستيفيي. ها هو يتقاد بحال هكا. شوفوا كيف كان، شوف كيفاش رديناه دابا هكا مزيان. 14 هكا ايه. اشنو خاصنا؟ انتيغلين. هذا هو انتيغلين، تنكليكو عليه بحال هكا تنديرو ليه 1.5.
دابا غوتخيتي داك ليسباس اللي غيكون هنا، تنجيو هنا باراغراف تيبان لي هنا واحد بوطونه صغار تنكليكي عليه تيعطيني هاد الطابلو، تنجي تنكليكي على تنقلب على غوتخيي هو، تنجي هنا سبيسيال هنا تنكليكي عليه تندير ليه دو بروميير لين، وهنا تندير فيه جوجونس تنطلع بهاد السهم تتوصل جوجونس بحال هكا سنتيمتر، تندير اوكي هكا مزيان. شوف واش مازال السؤال اخر حد هنا مزيان هكا. دابا السؤال 7 لا هاد السؤال مكاينش ساو عندنا 8 انسيغي ايماج، قال لي كنانسيغيو لي زيماج بلوتوث و اورديناتور، شي ايماج تكون عندكم تكون فيها بلوتوث و شعب بحال هادو بحال هادي وهادي، يعني غنجي لهنا كيفاش غنانسيغي هادوك، غنكليكي هنا باش ما يرول لي النص، غنجي هنا غنمشي انسيرسيون اونغلي انسيرسيون، غنمشي للجروب ديال إلستراسيون وغنمشي ديال بروبريتي ديال ايماج، وغنكليكي على هذا باش يعطيني لي زيماج، غنانسيغيهم بجوج، غنانسيغي هادي و كليكي كونترول حتى يدي على كونترول ونكليكي على ديك الصوره اللي بغيت وغندير لهم بجوج انسيغي في دقه واحده، ولا عاد انسيغي وحده وتعاود انسيغي وحده. دابا ملي كنكليكي على فوتو شنو كيتزاد عندي؟ الا ردوا البال لهنا الا خرجت من لي زيماج تيمشي هنا تيتزاد عندي واحد اونغلي سميتو ميزون فورم، هاد لي ميزون فورم متعلق بلي زيماج، باش انا هاد ليماج نتحكم فيها نتحركها فين ما بغيت غنجي لهنا وغندير ليه هاد هنا اونكادغي كما غتلقاو عندكم كاري، وغنصغر الصوره ديالي دابا باش نهزها فين ما بغيت نحطها، نجيبها فين ما بغيت نحطها. فين ما بغيت نحطها هكاك باش نصغرها مزيان باش تخلي لي بحال هكا تقريبا، ها هي مزيان. ونفس الشيء غنديرها لهاد الصورة ديال بلوتوث، وغنصغرها حتى هي ونديرها على الجنب باش تحكم فيها. معلاش كنديرها هكاك باش نتحكم في الصورة كيف ما بغيت نحطها. صفر سير هكا او هكا و هكا سالينا دوك لي زيكيستيون اللي قال لنا هما ساليناهم. غنمشي شنو السؤال الموالي؟ السؤال الموالي هو enregistrer votre travail dans le même dossier. يكفي انني باش نجسترها في نفس الدوسيي شنو غندير؟ كيف غنجي هنا الفوق غادي نلقى واحد العلامه بحال هادي وغندير ليه enregistrer وهو تنجسترا. الى هنا تنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، تنتمنى تفهموا، واللي ما فهمش ان شاء الله يعطيني كيستيون ديالو وانا غادي نجاوبو في بلاصه ان شاء الله. والسلام عليكم.